جت زينب الحرة المعصب بيدها تهلهل والعلاهل لبن والدها تهلهل والمدامع شبكة السيل تقلى والكلايف غير هالعد شيل هاي الخال قوم انعب تلقى الخيل سبع الخيل يا ذا عور هتندها سمعنا تهت الحرة وسمعنا اخواها ونهب طاعون عدوانا ومناياها تعالوا شوف من قاموا تلقاها يا زينب عامر اشتردين ينشدها نشدها وذبت المعصب وقالت شوف بيض وسمر سمر الجنة وبيض سيوف هاي يركزوا هاي يسربوا هاي الصفوف هاي الزلم وصلتنا وجزت حدها يقل اخذنا بشاربي متوهم اليقراب ظنوة والدة حيدر اضطر مرحب شنه الخال شنه صفوف شنه سراب شنه الزلم تغسى وتوصل اشحدها تقل عرفك ذخر حيدر ضمك لها اليوم وعرفك ليف يا فاعي في الحزوم كف القوم سيفك يا عجيب القوم سيف من علي مظهور وحصدها يقل هلت عيني تشوف احصد وخرب الكيف وين السيف هذا اليوم يوم السيف سوى الطاس والفارس على التنصيف انت وكربلاء والسيف شاهدها تقل شهد لك يوم يوم القلطر المشهور والطف للقيامة بأرغى منشور هذا اليوم يومك والتلي مذخور شي مختك وبوئة والنبي جدع حمل أبو الفضل على الأعداء قلب اليمين على الشمال والقلب على الجناحين وأخاضه غمار الحرب كخوضان الرحايا على القلطب ملك الميدان وجدل الفرسان وكان يقول حينما يحمله أنا الذي أعرف عند الزمجرة بابن علي المسمى حيدر أين تفرون اليوم يا كفرة بعد ذلك وقف على عرب وتوجه إلى النجف نادى بأعلى صوته السلام عليك يا علي هل أديت إلى السيف حقا هذا اليوم الذي وعدتني فيه أقبل إليه الحسين أخذ بيده إلى المخيم لما رأتهما زينب أقبل سالمين يا اختلف مرحبا بذال المجبلين اين الاف مرحبا بذال صوتك كربلاء ابويا غبت وين يا يلعن كربلاء ابويا غبت وين زينب لا ابو فاض يا الناخات والعيال مشايا الدوا نحو العراق تحفظ مصالح حرزين من ذابتها يا شمي قساورة يوم القراع رماحهم تكفلن أرزاقا لسورا قشاع ميا
يشدون زالم من أسود ضراغمين وأجران والم من بحور خضارمين وأجواء من بدور كوامل وأوفى ذماما من وفي الذمائم غدا ضاحكا هذا وذا متبسما سرورا وما ثغر المنون بباسمي وما سمعت أذني من الناس ذاهبا إلى الموت تحلوه مسرة قاتمي إلا شبابا من سلالة هاشم ومن بينهم ذاك الشباب أبا القاسم.